السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في وصفات غزلان. ان شاء الله كامل تكونوا بخير. وصفتي لي نهار اليوم راهي هدية لكل عروس مقبلة على الزواج، لكل فتاة حابة تتهلا في روحها، ولكل امرأة حبت ترجع عروسة. هذه الوصفة راهي مبيضة فعالة يا البنات، يعني تبييض فوري راح تلاحظوه من أول استعمال، وآمنة على جميع مناطق الجسم. يعني ديريها للوجه تاعك، الجسم بالكامل، الأرجل، اليدين، راهي مبيضة فعالة. وحتى décapage للشعر والزغب اللي في الوجه تاعكم والجسم تاعكم، يعني بدون ما تنحوه راح تبيضوا وراح تفتح لك la peau تاعك من أول استعمال. تابعوا فقط معي الوصفة وتبعوا النصائح، طبعا يعني ما تستعملوهاش غير هاك، لازم تبعوا النصائح تاعها. شوفوا البنات، اولا عندي هذا الصابون، صابون الطرف ولا صابون حجرة ولا صابون البلدي، يعني كل واحد كيفاش يسميه. هذا الصابون انا استعملت هذا اللي يجي شوية طري، يعني كاين نوعية اللي نهار تروحوا تشرو تلقاو هذاك الصابون اللي يجي يابس وكي تكونوا ترابيو فيه راح يتعبكم، لكن كاين نوعية تاع صابون هكا صابون طرف تلقاوه طري. راح نحكم la râpe ونبدا نرابيه بهذه الطريقة، لانه هذا الطري راهو ناجح، يعني حتى الوصفة تاعو راهي ناجحة وتتفاعل ليه ليه. هنا حكمت la râpe، رابيتو بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. هاوليك البنات، ممكن في la râpe الرقيقة عادي جدا، لكن ما تخافوش راهو من بعد راح يذوب. وهنا عندنا علبة تاع yaourt nature، yaourt طبيعي، راح يبيض لنا la peau تاعنا، راح يرطبها، راح تولي من اروع ما يكون. هنا راح نستعمل منه ملعقتين فقط بهذه الطريقة، يعني راح نزيدوه للوصفه تاعنا، راح تولي ولا اروع. وهنا عندي l'oxydant Laureate ولا اي نوعية تاع l'oxydant تكون 30 volumes. ملاحظة البنات، اللي راح تستعمل للوجه تاعها فقط من الاحسن انها تستعمل oxydant 20 volumes، لكن اللي حابة دير للجسم بالكامل استعملي oxydant 30 volumes. هنا البنات درت 5 ملاعق كما شفتوني، 5 ملاعق وممكن تزيدي اكثر، يعني على حسب الكمية اللي راح ديريها. ملاحظة البنات، راهي هذه الوصفة تتفاعل وراح تزيد، يعني راح يتضاعف الحجم تاعها، فما تقولوش ما تكفيناش يعني راح تكفيك للجسم بالكامل. شوفوا الكمية اللي درتها انا، يعني ما وصلتش même pas نص صابونه تاع طرف، يعني تقريبا ربع وشوية، يعني راكم تشوفوا فيها بعينيكم. ودرت عليها 5 ملاعق تاع oxydant بهذه الطريقة، ونبقى نحرك حتى يتفاعل الخليط في بعضه، وراح تلقاو باللي هذاك يعني صابون الطرف كامل ذاب. شوفوا البنات بعد ما تفاعل الخليط، يعني ما ضفت له والو، فقط بقيت نخلط حتى تفاعل الخليط تاعنا. هنا بعد التفاعل باش نقدروا نستعملوه على la peau تاعنا. ملاحظة، اللي راح دير للوجه تاعها ديروا فقط دقيقتين حتى 3 دقائق وتغسل وجهها، هكا تغسل وجهها بالماء البارد، ما تستعمل ni صابون ni والو. واللي راح ديروا لل corps تاعها فتستعملوا من 5 دقائق حتى 8 دقائق حتى 10 دقائق في المناطق اللي تكون يعني خشنه كيما الرجلين واليدين، وتقدري تستعمليهم حتى 10 دقائق. اما المناطق اللي تكون شوية هكا طرية وحساسه، مثل ما بين الفخذين ولا الابط ولا، استعملوه من 5 دقائق حتى 8 دقائق. راح نابليكيه كيما هكا بال pinceau، يعني تابليكيو على كامل الجسم تاعكم البنات، راهو امن. ممكن تستعملوه في الحمام كي تروحي بعد ما تتحمي وتكملي تشلي روحك مليح وتابليكي هذا الخليط، يعني راهو مبيض فعال يا البنات، surtout لليدين والحروق تاع الشمس، surtout للحروق تاع الرقبة. يعني كاين بزاف اللي الرقبة تاعهم تكون في حاله كارثية. كي ديري هاد الوصفة راهي راح تخرج عليك ولا اروع من اول استعمال. تقولوا لي شحال نستعملوها من مرة؟ نقول لك تقدري تستعمليها مرة كل 15 يوم، يعني ما تكثريش منها، استعمليها مرة كل 15 يوم، راهي راح تفتح لك اليدين تاعك، تفتح لك la peau تاعك كاملة، تفتح لك الشعر كامل اللي في الجسم، اللي انه هو اللي يخلي la peau تاعنا تجي مدكنه وتبان هكا كحلة. يعني هذه الوصفة راهي من اروع الوصفات اللي مجربتها انا شخصيا. شوفوا البنات، بعد ما نابليكي راح نخلي حوالي 5 دقائق الى 8 دقائق. انا ابليكيتو على يديا، من بعد باقي الخليط باش نابليكيه برك. حبيت نوري لكم التطبيق باش تشوفوه في عينيكم. برك. حبيباتي الغاليات اللي اول مرة تزور القناة ما تبخليش عليا بهذاك ال j'aime وال abonné وتعليق شباب في التعليقات، والله راني نقرا تعليقاتكم كامل وحده بوحده، ما شاء الله تبارك الرحمن، نحبكم حتى انا. تعليقات ايجابية جميلة راهي راح تزيد تحفزني بزاف. هنا البنات بعد ما فاتوا 5 دقائق ولا 6 هكا، انا ما طولتش به في يدي، يعني 5 دقائق ولا 6، كي تمسوه راح تلقاوه يتمسح، يعني غير تمسوه تلقاوه يتمسح، يعني ذاك الخليط راهو تفاعل. شوفوا رحت غسلت يدي بالماء بارد عادي من الحنفية. شوفوا البنات راح تلاحظوا واحد البياض في اليد تاعكم، واحد الرطوبة ونعومه، هذاك الشعر اللي في اليدين ولا في الجسم كامل يولي لونه ابيض. يعني هذا ال décapage راهم استعملوه امهاتنا من زمان، يعني كانوا يستعملوه بالبزاف وامن 100%. انا هنا بعد ما مسحت يدي شوفوا يعني الفرق راهو واضح وضوح الشمس. صراحة برا في الاضاءة تاع برا راهو كاين différence كبير يا البنات. نتمنى ان شاء الله كامل تجربوا هذه الخلطة وترجعوا لي برايكم في التعليقات. مبقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في رواحتكم، نتلاقاو في فيديوهات قادمة ان شاء الله، وسلام.